ونزيد نقول لك درك نروح لك بعيد، نمس هذا مس كرامة الجزائر parce que راهو يمدح في المغرب. Est-ce que c'est normal؟ ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى. انت راك جزائري تدافع على الفريق الوطني الجزائري. باللي كذا النية تاعو خبيثه، لازم هذا يطرد من المغرب والجزائر تجيبوه باش يتحاسب ويدخل الحبس. واش دار حكيم؟ انا كجزائري حر كما يقولوا ما نقدرش نجوزها حكيم، ما نقدرش نسكت. على بالك انا هذا الخبث هذو اعداء الجزائر واعداء الفريق الوطني لازم نفضحوهم. حكيم، بالك باللي صارت حاجه، بالك الجمهور ما على بالوش، بالك الناس ما حبوش يهضروا عليها. هذا الشخص اللي dénoncé درك، انا نطلب من الدولة الجزائرية تفتح تحقيق، ولازم الشخص هذا لازم يعامل معاملة العملاء الخونه. واش دار حكيم هذا؟ هذا مناصر حبيت تقول لي؟ لا لا، c'est youtubeur يعرف روحه. نفس الشيخ ولا تشفى في واحد البودكاست انا وياك قلت لك هذا الشخص عطاو له la carte AIPS وهو ماشي صحفي، هو يوتيوبر. باللي هذا النية تاعو خبيثه، لازم هذا يطرد من المغرب والجزائر تجيبوه باش يتحاسب ويدخل الحبس. واش دار حكيم؟ نمس هذا مس كرامة الجزائر parce que راهو يمدح في المغرب. Est-ce que c'est normal؟ ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى. انت راك جزائري تدافع على الفريق الوطني الجزائري.